كلنا صحينا على خبر وفاة لاعب الزمالك السابق إبراهيم شيك عن عمر 27 سنة بعد معاناة مع مرض سرطان المستقيم. وده بيرجعنا لذكريات حزينة لوفاة لاعيبة كرة قدم في سن الشباب. محمد عبد الوهاب، مواليد 1 أكتوبر سنة 1983 بمحافظة الفيوم، لاعب خط وسط بالنادي الأهلي. توفي عن عمر 23 سنة أثر تعرضه لأزمة قلبية أثناء مرانه في النادي الأهلي في 31 أغسطس سنة 2006. أحمد إكرامي، حارس مرمى النادي الأهلي وابن الكابتن إكرامي الشحات حارس النادي الأهلي في فترة الثمانينات، والشقيق الأكبر لحارس الأهلي السابق كابتن شريف إكرامي. ولد في 10 يوليو سنة 1980. توفي عن عمر 25 سنة في 4 فبراير سنة 2006. علاء علي، لاعب الزمالك السابق، ولد في 28 يناير سنة 1988. بدأ مسيرته مع الزمالك في موسم 2007 و2008. توفي عن عمر 31 سنة أثر إصابته بمرض سرطان المخ في 11 نوفمبر سنة 2019. أحمد رفعت، ولد في 20 يونيو سنة 1993. لعب للزمالك موسم 2016 وانتقل إلى نادي فيوتشر. توفي عن عمر 31 سنة، وجاءت الوفاة بسكتة قلبية مفاجئة نتيجة جلطة في الشريان التاجي سابقا أثناء لعبه في أول يوم رمضان سنة 2024، وسقوطه أثناء المباراة وتوقف عضلة القلب. وتوفي في 6 يوليو سنة 2024. رحمهم الله وأسكنهم الفردوس الأعلى. الرجاء الدعاء لهم بالرحمة والمغفرة. أتمنى تدعموني بلايك وشير واشتراك في القناة.